برزيقة يا برزيقة، حبيبي يا برزيقة. مشاري. هلا. خالتي وايد تضايقت لما درت خلاص احنا بنسافر عشان نودي رزوقي. فوزية بعد نفس الشيء. فوزية يمكن تضايق، لكن امي لا، ما اعتقد تتضايق. مسكينة هي قعدت اكثر وحدة تحن علينا، ليش ما تسافرون؟ ليش ما تسافرون؟ ايش حقه قاعدين ما تودون الصبا يتعالجونه برا؟ الحين الحمد لله دام انهم حددوا الموعد، بس بعد ما راح يتغير شيء. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. تبي تاكل ماما؟ جوعان؟ تبي؟ تبي ممية؟ شنو غيران منه؟ صار لك ساعة قاعد تدلع برزيقة برزيقة، لولا أنا ما حد جاب لك برزيقة. تعال عمري أنت، تعال حبيبي. هاتي. ألو، هلا أبو وليد، ايش عندك سهران لهالحد ما نمت؟ ايه الله يعينك يا معود، توك سنة أولى محاتاة، شو تحاتي؟ آمر حبيبي قول. أنت ما تقول لي وينك فيه؟ وين مختفي؟ ما بقى أحد ما دق عليك. أساعدك؟ أساعدك بشنو؟ أنتوا سالفتكم. اسمعني زين، ترى أنا ما عندي وقت نهائياً حق ألاعبك، والأوضاع كلها ما تسمح حق اللف والدوران اللي أنت فيه. كثرت الفراغات بين كلماتي، وسقطت جميع الحروف من مدونتي. ها أنا عدت من جديد أبحث بين حنايا كلماتي المتحشرجة في جوفي عن مرسى لحروف الحائرة في البوح على صدر الورق. أرى نزف قلمي وأسمع هسهسة أوراقي الوجلة. فكلاهما ضل الطريق إلى مشاعري، ومشاعري تاهت في جميع الطرق التي سلكتها إلى جناني. أما أنا فقد أضعتني وأضللت ملامحي حتى أصبحنا قاطبة في ضلال مبين. شو الفايدة منك أنت؟ شو الفايدة منك إذا ما تضمد جروحي؟ شو الفايدة منك إذا ما تخفف آلامي؟ شو الفايدة منك إذا ما تغسل قلبي؟ شو الفايدة؟ شو الفايدة منكم؟ تعبت من طبطبتكم على جروحي، مليت من زيفكم، مليت منكم. كل ما تشكيلكم تحضروني بس بكلام.